لك قهوة الا اذا بتعمل براندو. بصور لك اياه. والله بعيني بتبعد المسدس وبتلفه. نحن جاهزين شباب. عملت لك اياها عشان تحميك. خذ نفس، حدد الهدف تاعك، طخ. تقدر تسويها عني؟ بنفعش، هاي مش لعبة. استعربيها استعربيها. وين تاخذني بشهر العسل؟ موزمبيق. كون جدي. شو رايك بباريس؟ ايديك على راسك. شوف انا بقدرش اعمل لك شيء الا اذا ناوي تشتغل معنا. عميل. بوجع. مستحيل احنا نخلي قاتل جندي فالت. في بيناتنا خاين. خاين عملت كل شيء عشان تسرق نادية مني. انت جاسوس.